وغير بعجينه وحده وبلا طابع. غنشارك معكم جوج شكيلات ديال القريشلات حلوين كيجيو مقرمشين ولذاذ بزاف، وديك الجنجلان كيعطيهم واحد المذاق يا سلام. تبعوا معايا الفيديو. في قصريه كنديروا جوج البيضات، كاس ديال السكر، معلقه صغيرة ديال الفاني، ومعلقة صغيرة ديال الخميره، كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الزهر، ونخلطوا كلشي مزيان. نضيفوا عليهم 3 المعالق ديال الجنجلان، 2 معالق ديال النافع، نص كاس ديال الماء والدقيق، ونجمعوا العجين ديالنا حتى يولي على هذا الشكل هذا، ما يكونش مرخوف وما يكونش قاصح بزاف. وكنقسموا على جوج، النصف الاول كنطلقوه حتى يولي السمك ديالو هكا، نديروا بياض تاع البيض ندهنوا به العجين ديالنا، ونديروا الزنجلان من الفوق نثبتوه بيدينا، نديروا عليه ورقة الزبدة ونعاودوا نقلبوا، نعاودوا نديروا الجهة الاخرى نفس العملية. وكنقطعوا القريشلات ديالنا مربعات صغيورين كيف ما كتشوفوا في الفيديو. كندخلوه الفران على 160 درجه غير من التحت، ونخليوه حتى يتحمر ب ventilateur. والنصف العجين الثاني نفس الطريقة، غير هو كنديروا بحبوب الشيا وكندخلوهم كيطيبوا كيجيو مقرمشين وفيهم ديك النسمه ديال النافع والزهر كتعطيهم واحد المذاق يا سلام. وتقدروا تحتفظوا بهم في قريعات بحال هادو ولا في ال congélateur، وبالصحه والراحة. وتسناوني في الفيديو prochain.